مع رابحه اللمة تحلى. الاخ بوزيان بومدين. بوزيان اليوم كان تفوز ربح معنا مع الاهلي. ان شاء الله. تفضل اختار السؤال تاعك، خلط غاية. بسم الله. اخ بوزيان، ما هي الصلاة التي يسجد فيها المصلي اربع مرات ويركع فيها اربع مرات؟ صلاة يسجد فيها اربع مرات. ويسجد فيها اربع مرات. صلاة الصبح. لا، احنا نشكرك اخ بوزيان. سؤال هذا. معليش، ثقافة عامه، احنا هذا هو الهدف تاعنا، باش نتقاسموا الثقافة العامة وتكون عندنا ثقافة كبيرة نتقاسموها مع الناس، مع الجمهور، مع الشعب الجزائري، ونتواصلوا في هذه الحصص هذو الهادفه. نخرج من عندك نبحث عليها. ان شاء الله، انا غادي نقولها لك. شكرا اخ بوزيان، نعطوك هذه الهديه، تفضل. قلنا كلمة بمناسبة رمضان، الشعب الجزائري والاسلامي عامه. بمناسبة رمضان، انا نقول كاع الجزائريين: تفقدوا المساكين، تفقدوا جيرانكم. درتي الحريره، فقدي جارتك. درتوا شوية ماكله، تفقدوا جيرانكم، ذوقوا بعضكم بعض، ماهيش غير تا ذوقوا بعضكم بعض. وراه كاين المساكين اللي ما باينينش، تفقدوهم. هذا هو الشهر تاعنا، هذا شهر تاع عباده، ماهوش شهر تاع اكل. مع رابحه اللمة تحلى. السلام عليكم. سلام، مرحبا بكم. سلمك، راكم مع اجواء رمضان في تلمسان؟ رانا مع التحضيرات والتجهيزات. اليوم جيناكم مسابقة عامة في رابحه، كنت تربحي معنا تفوزي بهذه الهدية القيمه. وإلا ما ربحتش؟ نعطوك ثاني هديه. هديه، مع رابحه ديما رابحين. تفضلي، اختاري اختاري غايه. هيا عطيني، بالك تيح فيك سؤال سهل. هيا، سؤال normalement سهل: كم عدد ايات سورة الرحمن؟ هذه اني عرفتها والله، 54، 154. لا لا. استعانة بصديق، لا. احنا ماذا بينا، معليش، احنا نعطوك هديه تروحي بها. تفضلي، ونشكروك على هذه المشاركه، وقولي لنا كلمة بمناسبة رمضان. نشكركم على هذه المبادرة هذه، ونشكروا ثاني الشركة اللي راها منظمة هذا الحدث هذا، واللي دائما توفر لنا المنتجات اللي يحتاجها المستهلك الجزائري. مع رابحه اللمة تحلى. لطفي من تلمسان. لطفي، كيفاش راهي اجواء تاع رمضان في تلمسان؟ كما العاده، toujours تحضيرات، c'est-à-dire المسواق هذه، نوجدوا رمضان ان شاء الله. احنا جيناكم اليوم مسابقة في رابحه، لو كان تفوز تدي معنا هذه الهديه. هيا تفضل، خلط واعطيني نقرا لك السؤال. خلط غاية، على الله، بسم الله. هيا اعطيني نقرا لك، بسم الله. السؤال يقول: كم استمرت دعوة سيدنا محمد في مكة والمدينة؟ على ما اظن الدعوة بين مكة والمدينة حتى الممات تاعه. حتى الممات، هو الدعوة المحمدية. الدعوة المحمدية بدات من اللي بدا. اللي نزل عليه الوحي. نزل عليه الوحي كان في سن 40 ومات 63. كم؟ 23 سنة. كم كانت في مكة وكم قضى في المدينة؟ على ما اظن 3 سنوات في مكه، المدينة والله اعلم. لا، شحال قلت لي كاين الدعوة المحمدية؟ 23 سنه. اعطيتني 50% من الجواب، وانا ما نخليكش تروح فارغ اليدين. نعطيك هديه تروح بها، نعطيك هديه هذه، تفضل، ونعطيك هذه الهديه، راح يفرحوا بك اليوم في الدار. ان شاء الله، ان شاء الله، حفظك صحيت. قلنا كلمة بمناسبة رمضان. بمناسبة حلول الشهر الكريم. نتمنى شهر كريم لكم كل الامة الاسلاميه، ان شاء الله الرحمن الرحيم، يدخل علينا ان شاء الله بالخير ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله النصر لاخواننا في فلسطين وكل الامة الاسلاميه، ان شاء الله الرحمن الرحيم، يدخل بالخير ان شاء الله والربح للناس كاع اجمعين. قولوا الجزائريين صحة فطوركم. الجزائر automatiquement، الجزائريين هم الاولى من الدول العربيه، الدول الاسلاميه. صحة فطوركم ان شاء الله، كل عام انتم بخير، كل عام بلادنا بخير ان شاء الله. شكرا، بصحتك.